قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي في الجزائر، في المغرب، في تونس وأقطار العالم، كل المسلمين خوتي، رانا هنايا في فيديو واحد اخر. عندنا chaudière ما راهيش تمشي. La chaudière هادي الموديل تاعها Hamworthy Modumax Wessex MK 3. هادي c'est une chaudière commerciale. جيت انايا و l'apprenti تاعي فرايزون. Say hello. Say، يهضر انجليزيه، هذا انجليزي لكن يقول لكم حاجه. Say hello in English و Arabic whatever you want. السلام عليكم. السلام عليكم. او تعلمها وراهو يتعلم، راهو يتعلم la chaufferie، راهو يتعلم بالعقل بالعقل، نعلموه بالعقل. ما راناش نجريو، وان شاء الله نفيدكم ان شاء الله. اليوم واش عندنا؟ عندنا la chaudière هادية كيما راكم تشوفوها، la chaudière التحتانيه هذيك la chaudière هذه دارت لنا une panne. الى راكم تشوفوا راهي حمراء هنايا. Can you zoom it please so we can just zoom that one, yeah, that's it. راهي حمراء هنا، راهي تشعل حمراء. قالت لنا باللي كاينه une faute لازم نريقليوها. انا راح نشوفوا la faute هذيك، نفتحوها ونشوفوا كيفاش. الحاجة الاولى اللي نديرو، نجيبوا ال Allen key. كيما راكم تشوفوا Allen key هنايا، نفتحوا la chaudière تاعنا، ال couvert تاع la chaudière. نفتحوا ال couvert تاعنا تاع la chaudière. عندنا la chaudière تاعنا هنا كيما راكم تشوفوا ما شاء الله راهي جديدة. نديرو redémarrage. راني درت redémarrage تاعي، دوك الحمراء غادي تروح، هاي راحت. قالت لي 67 degrés، 76 درجه هنايا، 67 درجه سمحوا لي. ودوك نشوفوا la chaudière هادي علاش ما راهيش تمشي وعلاش la faute تاعها، la faute اللي هاد la chaudière الفوقانيه. If you wanna take it from here, slide that. La chaudière هادي راهي تمشي، la flamme راهي خضراء، la flamme راهي خضراء وعندنا 76 درجه. اما التحتانيه ما راهيش تمشي. هادو موديلات، هادو كيفاش يمشوا، وحده تشعل ولا demander bâtiment كبير، la deuxième démarrer. Mais واش عندنا هنا المشكل؟ La deuxième تاعنا ما راهيش démarrer. هنايا كاين واحد la pompe راهي تمشي، راني نسمع في la pompe هذيك، راني نشوف باللي كاين نقصان تاع الماء. La pompe هذه راهي تمشي، راهي دير الصوت تاع نقصان الماء. دوك نفيريفيو la pression تاع الماء. من قبل هذا دوك نولي لكم فيديو، راني حنعلم لكم واحد الحاجة تاع الغاز. الغاز كيفاش تيستيوه قبل ما تدخلوا للدار تاع الناس ولا ال bâtiment. مثال اذا دخلتوا لدار السيد تخدموا له وما تيستيتوش، الا عندكم une fuite في الغاز واش يصرى؟ الا كانت une fuite من الاول، مول الدار يحصل فيكم ويقول لكم انتم اللي خدمتوا وخليتوا لي la fuite تاع الغاز. حنا واش نديروا؟ نديروا ال test باللي ما كاش une fuite تاع الغاز في هذا ال bâtiment هنا قبل ما نمسوا la chaudière تاعنا وقبل ما نديروا حتى خدمة، ناسيريو باللي الغاز تاعنا ما راهوش يفويتي ولا راهو يدير اي حاجة. نروحوا ان شاء الله نبداو. كما قلنا قبل في الفيديو لازم نفيريفيو الغاز قبل ما نبداو العمل في اي منزل. كما قلنا la raison علاش يقدر تكون une fuite de gaz في المنزل وانت دخلت المنزل ما فيريفيتش الغاز تاعك ومن بعد صرا مشكل يقول لك باللي انت خدمت وانت ما مسيتش كاع الغاز. لكن تفيريفي الغاز من قبل باش تقول لمول الدار عندك une fuite de gaz لازم نخدموها قبل ما نديرو حاجة واحدة اخرى. هذه c'est la sécurité تاعك و la sécurité تاع ال client والناس اللي عايشين في الدار هذيك. الحاجة الاولى هنا كيفاش نفيريفيو الغاز. الحاجة الاولى اللي لازم لكم هاد l'appareil اللي نفيريفيو بها الغاز. هذه يقولها ال U-gauge. هاد l'appareil هادية عندكم. ال tuyau اللي يلصق فيها ويجيب الغاز من ال compteur تاع الغاز. لازم لنا tournevis plat باش نفتحو ال purgeur، ولازم لنا هذا كيما حنا في الجزائر نديرو الصابون بالماء، هذا يقولوا leak detector spray. هذا نعبزو كيما كنتو تشوفوا هكذا باش نشوفوا est-ce que عندنا la fuite. كي نكملوا حنا للاخر نعبزو بهذا نشوفوا. هذا non corrosif، سما هذا ما يصددش الحديد وما يصدد والو، نستعملوه خاطرش ما يصدد والو. ال liquide اللي فيه non corrosif، there is no corrosion after this، سما ما كاش الصديد. لو كان ندير الماء والصابون تصدد les tuyaux، تصدد كلش، اما هذا ما يصددش. في هذا نستعملوه هنا في بريطانيا. كاينه حاجه، الخبر ان شاء الله راح يفرح. كيما تشوفوها هي هذه اللي هنا، راني جبتها اليوم، رحت شريتها على جالكم اليوم، والله على جالكم. لقيت وحده الاخرى مكسره، mais باعوها لي بسومه رخيصه، هي اخت هذه. الفرق بين هذه وهذه، هذه تستعمل الزئبق وهذه تستعمل الماء، تعمرها بالماء كيما يتعمر الزئبق هنايا. هذه غالية شويه، هذه في البلاد بالك تلحق حتى 3 ملايين، هذه تلحق مليون. دوكا الخبر المليح، هاد ال new gauge هذه حنفتحها جديدة نوريها لكم. هذه ان شاء الله راهي رايحة تولي في البلاد، الناس تقدر تشريها مليون فقط، باش les chauffagistes تاعنا يستعملوها، ما يستعملوهاش غير في la pression تاع الغاز، يستعملوها باش يريڨليو les robinets de gaz de chaudière. هذه اللي تستعمل، هذه اللي هنا تتعمر بالماء حتى لهنا وقاعد تستعملها، راح نوري لكم كيفاش. المهم هذه ان شاء الله هذه راهي في البلاد مليون، ان شاء الله تولوا تشروها بال tuyau هذايا، وباذن الله يولي كل chauffagiste يقدر يفيريفي la pression تاع الغاز في ال robinet de gaz تاع la chaudière، ويقدر يدير le test تاع les fuites باذن الله. المهم نحطوا هذه هنايا، نفتحوا هذا، عمركم لا تبحروه، يجي في الجيب. نديرو tuyau تاعنا من الجهة في اللون الازرق. هنا عندي هنايا robinet de gaz، هذا اللي كنت تشوفوا فيه، هذا منا ال tendeur وهذا ال tuyau ماشي الخدمة تاعنا، خدمة تاع كيما تقولوا انتو سونلغاز، تاع la compagnie تاع الغاز. منا للفوق كاع تاعنا، الخدمة تاع les chauffagistes ولا تاع الناس اللي يخدموا في الغاز. انا هادية لو كان هاد الروبيني هدايا يفويتي، يعني نغلقو هكذا ومازال يجوز الغاز، نقدر نعرف بهادي الا كان يجوز الغاز. واش ندير؟ نعيط la compagnie تاع الغاز ونقول لهم الروبيني هذا راه يجوز الغاز، ماذا بكم تجو ديروا تبدلوه. علاش؟ لو كان يجوا يخدموا هنايا يغلقوا robinet de gaz، في بالهم باللي يغلقوا robinet de gaz، يغلقوه راهم يخدموا يسودي ولا mais بصح هذا يفويتي، واش يصرى؟ explosion. هذه وحده. ثانيا ثانيك اذا كان هذا يجوز الغاز، كي نكون ندير les tests تاع les fuites تاعي، واش يصرى؟ هو راه يجوز الغاز ما يبين لي حتى fuite، لازم robinet de gaz لو يتبدل. الحاجة الاولى اللي نديروها هنا واسمها let by. let by تسمى let by تاع ال robinet de gaz. نعلق انايا، نعلقوها مثال هنا باش تشوفوا مليح. شوفوا لا هذا يلحق ال purgeur، يلحق. نجيب التورنوفيس تاعي وقع هنا، سمحوا لي. نفتح هذا ال purgeur تاعي، bien sûr كاين الغاز راهو يخرج. ندير ال tuyau تاعي لداخل، vérifier الا ما عندي حتى fuite، ما كاش la fuite، bien. عندي ال tuyau تاعي راه جايبو لهنايا باش تشوفوا مليح. voilà هنا شحال عطاني فريزل في هنا، طلعت 25 ملي بار كيما راكم تشوفوا. انا ما نسحقش 25 millibars، نسحق 10 millibars. هذا واش نسحق. واش ندير؟ طفيت تريسيتي باش ما تكون حتى l'étincelle، ونفرغ الغاز ديالي. انا راح نفرغ الغاز ديالي حتى نلحق 10 millibars. عندنا 10 millibars. You got you zoom in it, yeah? Yeah. 10 millibars. واش نديرو؟ دقيقة، هاي ليك دقيقة، لازم هاد 10 millibars يقعد 10 ما يزيدش. لو كان هذا يزيد نعرف باللي هاد العين هادي gaz valve هادية robinet de gaz راهو يجوز الغاز. هادي كاع sécurité تاع المشتري، très important. في الجزائر بزاف مشاكل explosion راهم يصراو، هذا ال matériel لازم يدخل باش الناس تخدم به. انا هذا هو اللي نحب نديرو، ال matériel هذا يدخل الناس تشريه تصرف، chauffagiste لازم يشري يصرف باش يخدم حاجة مليحة. دوك هنا دقيقة راني 30، راني نعس في هذا اللي راه يطلع، راني 33 35 secondes راني نعس دقيقة. لازم دير هاد les tests هادو دقيقة. راني نشوف هنايا 10 مازال ما طلعش 43. انا معاكم كيما يقولوا live، انا نشوفوا فيه هاوليك. voilà دقيقة ما زغتش. تسمى هذا ال robinet de gaz، ال robinet de gaz هذا راهو يمشي يغلق لنا الغاز ما يديش la fuite. دوك واش لازم لنا؟ لازم لنا منا غلقنا هذا الروبيني منا. Can you show the gas pipe please؟ هذا gas pipe all of it all to the boiler. من تم حتى كيما راكم تشوفوا ال tuyau تاع الغاز to the boiler حتى la chaudière، حتى la chaudière تم. راني رايح دوكا باذن الله، راني رايح دوك باذن الله ن vérifier est-ce que، ن vérifier باذن الله est-ce que كاينه une fuite في هذا ال tuyau تاع الغاز. كيفاش ندير؟ هذا 10 راني راح نفتح حتى نطلع هذا 20 millibars، نطلعوه 20 millibars. انا راح نطلعوه 20 millibars. You show it. We're gonna take it to 20 millibars، 20 millibars نطلعو. راني نفتح بلا عقل، لازم تفتح بالعقل او يطلع. شوف كيما كتشوفوا يطلع، او يطلع حولك او رايح ل 20. ما تفتح غير بالعقل robinet de gaz تاعك، وكيما راكم تشوفوا راهو طالع، راهو طالع حتى ل 20 millibars، حتى ل 20 millibars راهو طالع. هنا راني ن vérifier le système تاعي من ال compteur تاع الغاز la chaudière، وتقدروا حتى الفورنو ولا باللي ما عنديش la fuite في ال système. Wait done. كيما راكم تشوفوا دوكا I'm gonna put a bit of gas for stabilization. OK انا غلقناه. دوك واش نديرو؟ نحسبو 3 دقائق، 3 دقائق هنايا 3 minutes، 3 دقائق. علاش؟ دقيقة باش الغاز تاعنا ي stabiliser، خاطش عندك température في الغاز ي stabiliser ولي c'est bon. وزوج دقائق هادوك هما les tests. الا حبط هذا، حبط على 20 millibars، حبط. حنا عندنا معطيات كل compteur تاع الغاز شحال يقدر يقول لك، يقدر يقول لك عندك 1 millibar يقدر يحبط، 2 millibars، كل compteur تاع الغاز عنده المعطيات تاعو. كيما راني نشوف انا كي نقابل، انا كي نقابل généralement انا واش ندير؟ نصور هذا كي تكون عندي la photo هنايا عندي 20 millibars، على 3 دقائق نعاود نصور ون vérifier مع هذه. هكذا نديرو حنا، ندير انايا باش ن assurer، خاطرش من داك بالعينين ما هنايا كي تقابلها، خاطر كي تشوفها من الفوق وكي تقابل حاجة واحدة اخرى. المهم حنا رانا هنا نحسبو 3 دقائق تاعنا، انا نحسبو في 3 دقائق تاعنا. تشوفوا هنايا عندي 3 minutes هاي جاية هنا، 3 minutes stopper reset. نجي لهنايا ندي التصويره تاعي. Voilà، donc هنا عندي زوج تصاور، هاي الاولى 20 millibars، هاي ال deuxième 20 millibars. ما كاش la fuite كيما كنتو تشوفوا، ما عندي حتى fuite، ما نقصتش. واش ندير؟ نفتح tuyau تاعي، نرد ال purgeur تاعي هنا، نغلق مليح، نفتح روبيني الغاز تاعي complet. واش ندير؟ خاطرش فتحت ال purgeur بهدايا، شوف الى عندي la fuite. ما كاش la fuite، très bien la série، voilà مغلوق، no fuite. دوكا يعطيكم الصحة المتابعة. كيما قلت لكم هذه كاع la sécurité تاع ال client، la sécurité تاعكم، باش ما يكونوش les explosions. ان شاء الله باذن الله انا رايحين la chaudière دوك نشوفوا ال problème تاعها، نشعلوا كلش كيما راكم تشوفوا، شعلنا كلش، نشوفوا ال problème تاعها باذن الله وبركاته. كيما تشوفوا دوك فرايزل l'apprenti شاو يدير، راهو يفتح في واحد les écrous باش نجبدوا ال brûleur شوية اللور باش نبدلوا l'étincelle تاعنا ولا thermocouple اللي تسميوها نتوما thermocouple هكذايا. باذن الله رانا نخدموا. فرايزل you want to explain even in English, explain what you're doing please. I'm opening the bolts for the burner, for the burner, to pull the burner, to pull the burner out, yeah. So what we're going to change? We're going to change the ignition. That's it, yeah. And the flame. Yeah, the flame. Flame supervision device. Yeah. Flame supervision. Thank you. شوفوا جبدنا ال brûleur لبرا. فرايز لو راح يفتح له l'igniter، l'ignition هذاك. If you do it on the other side, Fries. That's it. Turn your Allen key now. Turn your Allen key. That's it. No. This way. Do it. Yeah, this way. You do it this way. So, yeah, that's it. This one. Yeah. So. Okay, فرايزر راح ينحيه. هاليك. إن شاء الله هذوك نحيوه. نبدلوهم إن شاء الله. This is the new igniter. قال لكم السلام عليكم. هذا هو l'étincelle الجديد اللي راح نبلاصيوه، فيه connexion من راح نبلاصيوه ان شاء الله. فريزو راح يديروه ويتعلم ان شاء الله يديرو bien. فريزو you come down here، ها you know your place, you know how it goes anyway. باش تبلاصيوه ساهل، عنده that's it. Yeah. You got the screw? Yeah, I've got the screw here. هاوليك هو يبلاصي فيه screw, don't lose the screw. Put it on a... Go a little bit down, go a little bit down. A little bit down, a little bit up, no, a little bit up. That's it. Yeah, turn a little bit. Turn a little bit. That's it, and after you go with this. You go with this. كما راكم تشوفوا فيه راهو يزير في l'igniter اللي يدير l'étincelle. هذا هو اللي يدير l'étincelle، راهو يزير فيه دوكا. وكذلك من التحت كما راكم تشوفوا هنايا، راني نوري بصبعي هنايا كما راكم تشوفوا، هذه هي اللي détecter la flamme. انا نبدلها. علاش بدلتها؟ علاش تشوفوا الحريق هنايا، كاين شوية حريق، c'est burning، كاين الحريق هنا. انا هذه نبدلها خاطر تسخن بزاف، حرقت لي هذا الكابل تاع la terre، غنبدلها دوك. انا رايح نبدلها، نحي هذا ان شاء الله ونبدلها. So we're gonna change this, Fraser. We change this as well. Open it please. So انا رايحين نبدلوها ان شاء الله ونعاودوا لكم باذن الله. رانا بفيديو بالعقل بالعقل حتى نكملوها ونحطوها ونسيو نشعلوها. السلام عليكم. This is the new flame supervision device. Flame supervision device. هذا هو جديد كما راكم تشوفوا كيف المينا كيما this. هذا هو ال probe الجديد اللي راح نديرو كما راكم تشوفوا. هذه هي هذه اللي هنايا، هذه هي اللي détecter la flamme. كيما وريت الفيديو السابق، la flamme كي تقيس في هذه تكريتي un courant، هذاك ال courant يروح la carte mémoire. ال courant هذاك يقولوا DC current، courant direct. هكذا كاين AC courant alternatif، وكاين direct، courant direct، هكذا direct current حنا نقولوا له. يكري هذا petit courant يروح la carte mémoire باش تقول بلي كاينه une flamme، le robinet de gaz يفتح. انا راح نبدلو هذه automatiquement. فريج اللي راهو يتعلم اليوم هو يبدلها ثاني، كاو بدل تاع اللي يدير واش تقولوا spark، اللي يدير la flamme، بدلو. دوك راح يبدل لي تسوبرفيزي، تسمى اللي تعس la flamme. La flamme كي تشعل تقيس في هذه يتكري un courant يبعث la carte mémoire. الا كانت la chaudière تاعكم تلهب ومن بعد تطفى، هادو هما الامور اللي تشوفوهم ثلاثه: robinet de gaz، thermocouple. هذا هو thermocouple، هذا هو الخدمة تاع thermocouple يا اخي. Thermocouple يشد la flamme. هذه هي supervision device، هذه واش دير؟ Superviser la flamme. هكذا كيما thermocouple سوا سوا برك، كاين les modèles بزاف، هذا واحد من الموديل اللي يخدم نفس الخدمة تاع thermocouple. قلنا robinet de gaz، thermocouple، واللي يدير l'igniter، اللي يدير spark، اللي يدير l'étincelle. هاد الثلاثة اللي نشوفوهم كي la flamme تجي وتروح. الا شفت la flamme، l'étincelle لا لا راه يخدم. الا ما شفتش la flamme كاع، l'étincelle ثاني كيدخل في الوسط. على كل حال ثلاثه هادو لازم نفيريفيوهم. يعطيني باش نصور. You give me this، you go and change it. او راح يبدلو. You got the screw، everything's yeah. Voilà. This one goes Goes here. You got no. It goes down, and you got the screw. In there. Yeah, there. This one, yeah. Yeah, and you got the screw. You know where he's going. The screw. No, yeah, that's it. That's it. Yeah. Voilà. Let's go slowly. Yeah, turn it, turn it, turn it more, turn it a little bit more. أنا قلت له زيرو مليح باش يزيرو مليح. قلنا فريزول ي change this. كيما كتشوفوها، ها هو المشكل اللي كان. كيما نقولوا تقدر تكون هذه ماشي هي، mais كيما راكم تشوفوا ال flame supervision device الاولى اللي كنت نوريها مع هذه الصفراء كاملة، كتشوفوا فيها الصفراء هذه باينة باللي ما راهيش détecter la flamme. تقدر تنيطواييها وتحطها، راك تشوف la couleur، تنحي لها la couleur ولا تنقيها papier à verre كامل، تعاود تردها تمشي. بصح حنايا علاش نديرو هادشي؟ عندنا client راه يخلص دراهم يا خو، نديرو له وحده جديده، علاش نتريشيو؟ نقدروا نشريو وحده جديدة نيطواي هادي نحطوها، mais بصح تعاود تفسد. هذا بدلناه ثاني. دوك واش رانا نديرو؟ نجو لهنا نشعلو la chaudière تاعنا. عندنا chaudière numéro 2، 1، ما نسحقوش ال 1، نشعلو numéro 2. هاي شعلت لنا هنايا. دوك نشوفو normalement الا كلش مليح la chaudière تشعل directement، وهادي تجي خضرة هنايا. انا شعلناها ودوك نشوفو كيفاش. Robinet de gaz هاوليك، la chaudière دوك تقلع ونشوفو الا شعلت تسمى هنا تولي خضرة، ولا ما شعلتش كاين problème واحد اخر لازم نشوفو فيه، وان شاء الله تشعل باذن الله. دوك كيما يقولوا صبروا معنا خاوتي، انا نشوفو فيها كيما راكم تشوفوا هكذايا. La ventilateur راهي بدات، راني نسمعها. Les pompes تاعنا راهم لهيه، c'est des pompes extérieures راهم شاعلين. Normalement نسمعوا صوت robinet de gaz يشعل و la flamme تبدا باذن الله. Oui voilà، هاي شعلت la chaudière تاعنا، robinet de gaz تاعنا شعل هنايا، تسمى راهي تمشي ما شاء الله. دوك نفيريفيو، نديرو d'autres vérifications، نديرو d'autres vérifications. دوك ال vérifications اللي راح نديروهم تعرفوا علاش نيتيليزيو هذيك l'appareil تاع la pression. دوك نفهمكم يا اخي، خدمنا بهذه في الغاز باش شفنا est-ce que كاين اللي la fuite ولا ما كاش. خدمنا بها باش نشوفكم، نقول لكم الاهمية تاع هذه بزاف. يعني هذه ولا هذه ولا هذه اللي راهي في البلاد، اللي حاطه البلاد، هذه اللي كاين في البلاد، اللي حاب يشري يتصل. هذه تخدم بها كذلك نفس الشيء، برك هذه غالية على هذه، وهذه تقدر تخدم بها aussi de la marque Rodenberger كيما كنتو تشوفوا فيها نفس الشيء. هذه جبتها برك على جاكم نوريها لكم، هذه اللي تكون في البلاد بمليون ان شاء الله، تشروها تخدموا بها تفيريفيو كلش. واش تفيريفي لي هذه؟ شوفوا هنايا عندي l'arrivée تاع الغاز، l'arrivée تاع الغاز عندي un purgeur هنايا. Can you come down, show here, look. عندي un purgeur هنايا، نفتح ال purgeur شوية وندخل ال tuyau تاعي هنا. Voilà، واش نعرف هنا؟ شوفوا هنا عندي 25 26 millibars l'arrivée تاع الغاز، l'arrivée تاع الغاز تاعي la chaudière 26 millibars، 25 26 27 كاع 27 millibars، 27 if you look، 27 millibars. هنايا واش نعرف هنا؟ نعرف باللي عندي ال volume تاع الغاز تاعي، la pression تاع الغاز تاعي اللي جاي la chaudière 27. عندي الغاز مليح باش نشعل هاد la chaudière. لازم تعرفوا هاد الشيء هذا، ال tuyau débit تي ال diamètre تاع الغاز اللي تجيبوه la chaudière منا مهم جدا. حنا نروحوا بالعقل بالعقل، لازم نعرفوا وشنو la pression تاع الغاز هذه. OK، نكمل هذه، نغلق ال purgeur تاعي، على بالي بلي عندي 27، نحي نغلق ال purgeur تاعي. كي نغلق ال purgeur تاعي نصيري بلي غلقتو هذا ما I need your light from your phone please down here. Voilà، هذا غلق. I need your light. Toujours نفيريفيو هذا. Put it down please. Est-ce que عندي la fuite؟ La fuite ما كاش، ترى مو تشوف نبابل ما كاش، ها ما كاش la fuite، no leak، no gas leak. Voilà. الحاجة ال deuxième اللي نديروها، الحاجة ال deuxième اللي نديروها نفتحو ال purgeur هدايا، نفتحو ال purgeur هذا، نديرو الاخر تاعي ونشوفو هنايا تنبولا هنايا before you turn on show them. هناك تشوفوا zéro، ما عنديش. علاش zéro millibar؟ علاش؟ ال purgeur الاولاني c'est l'arrivée تاع الغاز، ال purgeur deuxième c'est la pression تاع ال brûleur كي يمشي، la pression تاع يقولوا burner pressure، la pression تاع ال brûleur. Turn boiler on please، او شعل لي la chaudière هاي ليك. دوك غير تشعل la chaudière هادي automatiquement تطلع، هادي تطلع، غير تشعل la chaudière هادي تطلع. We're gonna see a burner pressure, we see what's the pressure in now. راح نشوفوا la pression تاع ال brûleur تاعي شحال راهو، la pression تاع ال brûleur تاعي شحال راهو. 70 is going to be, it's not going to start because it's 70 degrees. بالك ما تشعلش خاطرش راهي 70 degrés، ما شعلتش خاطرش la température. شنو نزيد لها؟ Let me put it. OK راح تشعل، دوك تشعل. شوفوا la pression هنايا كيفاش تطلع هنا. هذا اللي هنا صغير، هذا كيش يطلع كي تشعل la chaudière. Voilà هنا كي تشعل هذه خضراء، تشعل هذه خضراء هذه تطلع. يعطيكم الصحة على المتابعة، بارك الله فيكم، ويعطيه الصحة فريزول على. على المشاركة والمعاونه تاعو. خوتي، احنا كملنا الخدمه، les chaudières تاعنا يمشوا، درنا les tests تاعنا. باذن.